طيب، شنو هما، عطاني شي اسم كيعجبك في عالم ديال تنكافت وكتشوفيه بان كان يعني بحال اسس القواعد ديال تنكافت، شي اسم فاس؟ صراحة بزاف ديال النكافات كيعجبوني وتبارك الله عليهم من هذا المنبر، ولكن غادي نذكر وحده اللي هي تبارك الله اقدم نكافه نقدر نقول في المغرب، لاله رجاء الذهبي. كانت تبارك الله دائما كتخدم، ما كانتش كتخرج تبارك الله من العائلة ديالنا، دائما هي اللي كانت كتخدم لنا. وتبارك الله عليها والله يخلي لها صحيحتها والله يخليها لنا يا ربي من هذا المنبر. الله يحفظك، رجاء تستحق الاشادة لان تماما هي القيدومه ديال النكافات. لا زينب، كتحس براسك بانك محسوده في هذا الميدان؟ قلت لك لاله ربيعة ما كنبغيش نتبع القيل والقال وشنو كاين، ولكن ضروري اي واحد كيكون لا حسيتي بشي نوبه ان شي حد زعما محاربة؟ بزاف، انهم كيحاربوك بزاف ودائما. وكما قلت لك اي واحد كيكون حيت هذا الميدان كيخدموا باللوبيات، كيخدموا بالمجموعة. مثلا traiteur عنده واحد الفوتوغراف، عنده واحد النكافه، عنده فملي كيجي le client كيحاول يشد كل شيء. شو هاد القضية يقدر يديرها، يقدروا يديروها ونقول لهم زعما بحال نعذرهم ولا نقول ماشي مشكل في حالات ما الا كان ال client مثلا مازال ما عارفش عند من يدير ولا هو طلب منك انك تعاونو، طلب منك effectivement لحد هنا راه ما كاينش مشكل. ولكن المشكل اللي كنلقاو دابا هو ان ال client مثلا كيكون جا عندنا مثلا عطانا l'avance وجات وقيسات دارت l'essayage و vraiment l'essayage l'essayage راه ça prend beaucoup de temps، bien sûr صعيب d'efforts باش تبقاي تقيسي تبارك الله شحال من لبسه وشحال من اكسسوار وشحال ديال التعب، وفي التالي كتمشي كيكون هي براسها كتقولها لي، كتقول لي عندي مثلا واحد ان شاء الله غادي نمشي مثلا عند traiteur ولا نمشي عند لوركستر ولا نمشي عند فوتوغراف، حتى كيجيني غدا appel ولا شي حاجة حقا صافي فهمتي. ما كترجعش. oui، هادشي ما خصوش يكون، لان الارزاق بيد الله، وال client الا عطى العربون خصو يكون حتى هو يكون على بال وما يتبعش الهضرة الخاويه. وبالتالي حنا ان شاء الله كنتمناو لك مسيره موفقة، وكنتمناو انك تقدري تنتصري على الاكراهات ديال العالم ديال تنكفت، حيت عالم الليل وعالم المنافسة اللي قلنا الشريفة والغير شريفه. وبالتالي الواحد يتسلح بالصبر ويتسلح ب la compétence، حيت في النهاية لا يصح الا الصحيح. ويتسلح باليقين بالله. وباليقين. حيت فاش كيكون فاش كتكوني يقين بالله. فاش كتكوني عارفه بان ربي ما غاديش يخيبك وربي ما غاديش يطيحك وربي قادر على انه يغلبك على الناس. كتنتصر. ما غاديش ما فهمتي ما كنكونش خايفة. شوفي الحمد لله كنخرج وانا مصليه وقاريه القران حيت الخدمة ديال الليل vraiment فيها le risque بزاف. فيها le risque. le risque ديال الشفاره، ديال les accidents اللي يصير في الليل، راك عارفه كاين اللي سكران، كاين اللي ما كيعرفش يسوق، اللي بزاف ديال الحوايج. كيعرفوك انت خارجه مثلا من خدمة راه عندك الفلوس، عندك الذهب، عندك بزاف ديال الحوايج. ولكن الحمد لله سبحان الله كنكون خارجه بعدا ملي كنمشيو انا كنستغفر الله وكنصلي على سيدنا محمد، كنكون عارفه كنكون ماشية في ذمه الله، عارفه ما غتوقع لي حتى شي حاجة. نعم. حيتاش علاش؟ اهم حاجة حيتاش قلبي مزيان كنعس وانا ضميري مرتاح الحمد لله، ما كنحيدش خدمة لواحد اخر، ما كنضيعش الرزق ديال شي واحد، حيتاش حنا فاش كيضيعوا الرزق ديال واحد ماشي هي واحد، راه تبارك الله عائلات. لانكم حالين بيوت. bien sûr راه عائلات، راه vraiment راه تبارك الله حنا مثلا اقل حاجه مثلا في خدمة غيخدم معاك 8 ديال الرجال و4 ديال العيالات وعاد الشيفور، يعني تخيلي 8 ديال العائلات.